اليوم الخوت غادي نشوفوا الامور ولا الاوضاع فين وصلت بالنسبة لهذه القضية ديال الاحتجاجات اللي واقعين في المغرب. للاسف وصلت لواحد المرحلة اللي حرجه بزاف. تابعوا معايا la vidéo وغتفهموا مزيان. للاسف الخوت، للاسف شوفوا الحالة اللي وصلنا لها دابا. شوفوا الحالة، شوف التخريب ديال السيارات، ديال ال gendarmes، ديال بزاف اللي غنشوفوا في هاد les vidéos ولا في هاد la vidéo غنشوفوا بزاف ديال الكوارث وقعوا للاسف. شوفوا الروينه، شوف شوف واقع، شوف الفوضى اللي واقعه، شوف كارثة الخوت، والله العظيم الا كارثة. شوف السيارات كاع هرسوهم، لا حول ولا قوة الا بالله. Mercedes! Wow, Mercedes tombé! What the... با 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 با. مرجان، ايه مرجان. الامور الخوت خرجت على السيطرة صراحة. oh non، خاص حلول الخوت، خاص الحل باقرب وقت. خاص الحكومة تخرج، ضروري تخرج بشي حاجة، بشي بلاغ ولا حيت الا زادت شوية هكا الله يحفظ ما غاديش نكونوا ملاح. حنا ما بغيناش هادشي في البلاد، باش ما نكذبش عليكم. دابا الصورة ديال البلاد كتوسخ يعني في العالم كامل. دابا حنا المغرب كنا غاديين مزيان، وجدنا شفنا التيرانات، واخا شوف الصحة والتعليم هادو اساسيين. انا ما عندي ما ندير بالكرة، وما عندي ما ندير بالغناء، وما عندي ما ندير بالحوايج الاخرين. وفر لي الصحة فين الدواء، ووفر لي التعليم باش نعلم الوليدات ديالي ونتعلم انا ويتعلم الشعب المغربي كامل. الكره ما عندي ما ندير بها. Vraiment الخوت هادشي ما كيضحكش، وهادشي ما كيبشرش بالخير، لانه خاص الحلول ضروري كما كتلاحظوا. راه ولينا شوف الله يحفظ بحال راه وقع عندنا شي حرب. شوف ما يمكنش، خاص شي حل ضروري الخوت في اقرب وقت. خاص الحكومة تخرج شي قرار ولا تخرج تهضر. خاص الشعب المغربي باغي التواصل دابا صافي. هادشي ما باغي تخرجوا تهضروا صافي. الا ما خرجتوش تهضروا غادي تتفاقم الاوضاع. كما كتلاحظوا راه في جميع المدن المغربية دابا حاليا راه كارثة. هيا هيا بنت القحبه، هيا كلشي ديال الله. تحياتي لك الفرده. شفتوا الخوت تصرفات. Donc في هاد القضية هاد اللي خرجوا هاد المجموعة ولا كي سميتها Gen شي حاجة، Gen Z ولا ما نعرف. Donc هاد المجموعة مساكين كما كتعرفوا راه غتكون مخلطه، غتكون فيها الناس بعقلها والناس المتهوره والناس المبرهشه والناس عارفين شنو غادي يوقع. يعني هما خرجوا انهم كيقولوا سلمية، ولكن على ما بالي دابا ماشي سلمية، فيها بزاف ديال les détails ما غاش ندخلوا. الا دخلنا في les détails نخرجوا بحوايج اخرين. المهم نتوما راكم عارفين. هيا مشات القحبه تما، مشات. هيا تحياتي للزعماء. شوف شعني العافية لهيها، كارثة الخوت والله. هادشي ما كاين، ما يعجبش هادشي. عطية امو هاكا النواع، هاكا النواع، هاكا النواع، هاكا النواع. ديباري القلاوي، ديباري القلاوي. عاو باش تعميره، تعميره اللي كاينه هي اللي كاينه. باش تعرفوا بان بعض البراش بهذا الحال. Donc حنايا بغيناها تكون سلمية ويكونوا الناس بعقلها يهضروا في هذا الموضوع باش ان المشكل ديال الصحة والتعليم باش يتحل. ولكن الا كانوا بحال هاد النماذج هادو راه كما كتعرفوا، شوف طيح الهضرة كيطيحوا الهضرة، ما يعرفوش يهضروا. هاد المخربين هادو بهم بزاف، وفي هاد المظاهرة ولا في هاد الاحتجاج غادي يكونوا بزاف، لانهم الهدف ديالهم هما باغيين غير يخربوا، باغي يهرسوا، باغيين كتلقاهم حاقدين، كتلقاهم بزاف ديال الامور. يعني هادو غادي يخرجوك على الهامش. هاد الناس هادو ونتمنى ان شاء الله هاد الامور تفوت بسلام، ما بغيناش الاوضاع تتفاقم، لاننا كاع كنبغيو البلاد، والبلاد ديالنا تبارك الله عليها، يعني بلاد زوينة في القارة الافريقية وكانت غادية مزيان، ونتمنى انها تمشى مزيان. في مدينة بركان عاوتاني كما كتلاحظوا. هما واحد السيارة تاع الدولة شدوها راهم كيدقدقوا فيها. شوفوا ال plan اللي وقع عاوتاني في Action Sport وجده. دخلوا ال magasin ديال الكسوة، دخلوا وسرقوها داوها، حيت صافي الاوضاع خرج على السيطرة صراحة. ولي داو السبردينات. هو القرض الفلاحي هذا. هو شوفوا دخلوا في بنكه، هما سرقوها خربوها. شوف الاوراق ديال البنكه فين مشتين، ويلي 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 ويلي. هذا شيء سير اخوي. هما دازو المرجان، شوف مرجان شعلو فيه النار، الروينه نايضه. هادشي ما كيعجبش الخوت. الحكومة خاصك ديري حل ضروري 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 ضروري. شوفوا الناس كتسرق بهم، شوف شوف الناس كتدخل صافي السيبه ولات. شوف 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 سرقوا ديك بهم كاملة. ناري شناض هنا، ناري شناض هنا. البوسطه البوسطه، ال matériel ديال البوسطه الدراري. البوسطه دخلوا للبوسطه، البوسطه دخلوا ليها الدراري حرقوها. دخلوا la poste، داو بها الكراسة، داو بها الاوراق. شوش ويلي ويلي. اخوان من الرباط يعقوب منصور اللي عنده شي طيماكس دخلت ليه اليوم في الفوريان، ولا شي جولف، ولا شي مرسيدس، ولا شي بي ام، راه مسلامه راه مشاق. فوريان ديال الرباط كيتحرق اصاحبي، صافي السموم دابا غتنتشر. اللي عنده شي باب يسدو، اللي عنده شي رجل يسدو، صافي راه التلوث. واش طرا اليوم واحد النهار حقا هاد القضية كنت شفتها الخوت، شي واحد هكا مهم هكا هاد ال plateforme اللي تما مع شنو شو دار، شو هكا شو اشنو دار في المنتوج ديال المغرب. ها هو كاس ديال افريقيا هو هذا، شوف اشنو دار. ها كان في الاول بحال هكا، انا نوريكم. كان في الاول بحال هكا ياك، ولكن قلبه شوف على الفضيحة كي داير. عاد شوف على مشكل كبير كي داير، مشكل كبير كبير بزاف، كبير كبير حرام مزيان. ما تلاقيت ما نعلق على الخوت ما عرفتش، تلاقيت ما نعلق، نكذبش عليكم حرام. مشكل كبير، واه على مشكل صح الخوت. هاد الفيديو حقدني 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 بين هاد la faute هادي والسيدة مراكش، وداك السيد اصاحبي واش كيضرب فيها وكيدفع فيها، راه حشومه اصاحبي، راه عيب اصاحبي. شوفوا الطريقة باش كيتعامل معها، شوف. لا لا ماشي هكا ماشي هكا. غادي يتفحل، لا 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 ماشي هكا، لا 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 حرام، لا لا ماشي هكا ماشي هكا، ماشي هذا هو التعامل مع امرأة، راجل ولا ولد صغير ولا نقدر نقول لك معليش دفع الضرب لا دفع ولا شي حاجة، ولكن مرأة كبيرة بحال هادي non خوتي، non non هادي ما مقبولاش. هنا باش تعرفوا بان الاعتقالات اللي كانوا في المظاهرة ولا في الاحتجاج اعتقالات غريبة صراحة. انا بالنسبة لي شفتهم كتحاير، شي اعتقال جا غير فايت، غير جاي فايت جا يهضر، تلاقى مع هذاك المنابر الاعلاميه، ما شكون هذيك بريس ولا هبه بريس ولا شي حاجه، جا يقول شي حاجة مسكين جاو داوه. شوف في حياتي الشخصية انا ما نكذبش عليك، انا ما تنتسنى من الدولة ديالي والو، انا تنطلب ربي يبقى عليا صحتي باش ما نحتاج حتى شي واحد فيهم تيديني. انا هاي جيت، انا هاي جايب دوره، لقيت هاد الاجواء هادي، المهم ساكنة. يلا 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 سير معاك، غادي معاك غادي معاك. لا الخوت هادو سالاو معايا. هاد السيد بدا الشبين غادي يهزو، الطريقة باش غيهزو اغرب اعتقال شفتو في حياتي. تفرجوا وين شادو بالمنطقة الحساسة وغادي به مسكين، ما فهمنا والو. فهمتش شنو بغا يصنع، شنو هاد الهزة هادي زعما، علاش؟ كان بالامكان ديالو انه يمشي، يمكن واقيلا يمشي هكا يتمشى بلا ما تهزو هكا. شوف كلشي كيجي يصور كلشي كي، انا هادشي كيضحكني، ايش كيضحكني هادشي صراحة والله. هاد اللقطة الخوت ما نكذبش عليك، هاد البوليسي مسكين ولا هاد المخازني ما عرفتش هربوا عليه صحابو ولا ما عرفتش كي دار مسكين صراحة، شفني واخا هكاك واخا، ولكن الدراري ما بلانش والله، الضربة اللي درتو ما بلانش الدراري والله ما بلانش صراحة، ماشي بلانش. حيت علاش الاوامر اللي جاي كيجيو للمخزن سواء كان بوليس ولا gendarme ولا كاع اللي شاركوا في هذه الحملة هذه ولا في هذه التظاهرة اللي انهم كيفكوا هذه الحصارات وكيفكوا هذا الشيء، راه عندهم اوامر من الفوق، راه ماشي الخاطر. هذا اللي ضربتوه دابا مسكين ودرتو له تما، المهم ما عرفتش هاد الدراري والله ما عرفت، ما تلفت لي انا معكم والله لا تلفت. هاد ال plan عاوتاني غادي تشوفوه، واحد ال plan حقدني عاود مرضني، تفرجوا. نعرف انا بغيت نعرف غير علاش، بغيت نعرف علاش ضربو، علاش ضرب هذا بالضبط، علاش غير هاد الدري مسكين بالضبط، وعلاش واش دار هاد الدري هذا، واش دار هاد المخازني عنده الزهر ملتم ديال ال casque وكذا، ما واش هاد الشيء يا الخوت، واش هاد الشيء ما يمكنش، واش داك تضربو، واش هاد الشيء خوت، شي جاني bizarre، انا شي جاني bizarre.